عليكم، نتمنى تكونوا في صحة جيدة ان شاء الله. هذا تاني فيديو على قناتي عالم صفا ومروة لتعليم الكروشي. من بعد ما عرفنا الاساسيات ديال الكروشي في الفيديو الاول اللي هما السلسله والعمود، اليوم ان شاء الله غنعرفوا كيفاش نديروا تزايد باش هاد الدائره هذه ما تجمعش لينا. نبداو على بركه الله. من بعد ما كنديروا العمود الاخير كنجيو لهاد السلسله الاولى، كنخشيو فيها الكروشي، كندوروا الخيط على الكروشي لا والو، حتى كندخلوا الكروشي عاد كنجيو كندوروا الخيط على الكروشي وكنخرجوا، كيوليو عندنا هنايا جوج ديال الحلقات وكنخرجوا. من بعد كنبداو نطلعوا بثلاثه ديال السلاسل، السلسله الاولى، السلسله الثانيه، الثالثه. من بعد ما كنديروا هاد ثلاثه ديال السلاسل كنجيو لهاد العمود الاول كنخدموا عمود، وهنا فين غيبدا التزايد، وغنجي لنفس المكان اللي خدمت فيه هاد العمود هذا غنعاود نخدم فيه عمود، ونجي الغرزه اللي حداها ونخدم عاوتاني عمود، وفي نفس المكان نخدم عاوتاني عمود. الغرزه الثالثه حتى هي عمود في نفس المكان عمود، وهذا السطر كله غنكملوه بنفس الطريقه، جوج ديال الاعمده في نفس المكان. هذه هي الطريقه باش ما كتجمعش لكم بحال الطربوش، حيت كاينين بزاف ديال البنات مبتدئات كيتشكاو من هذا المشكل هذا، حيت هما ما كيديروش التزايد، داكشي علاش كتجمع ليهم. نتمنى الشرح ديالي يكون واضح. وبالنسبه للبنات اللي قالوا لي انهم باغيين يشتركوا معايا في القناه وما عرفوش الطريقه، كنقول لهم انه فاش كتخدمي الفيديو كتبان لك واحد الكتبه حمراء لتحت ديال الفيديو مكتوب عليها ابوني ولا اشتراك، كتوركي على ديك الكتبه الحمراء وكيبان لك واحد الجرس صغير كتوركي عليه حتى هو باش يوصلك كل جديد كنديرو كيوصلك، وها انت اشتركتي في القناه. كنبقاو مستمرين بهذه الطريقه هذه حتى نوصلوا لاخر السطر. العمود الاخير نمشي العمود الثاني. من بعد ما خدمت العمود الاخير غندير نفس الطريقه اللي درت في العمود عفوا في السطر الاول، نرجع تاني لهاد السلسله هذه، السلسله الاولى، وندور الخيط على الكروشي خرج وندير منزلقه ونطلع عاوتاني بثلاثه ديال السلاسل، غنجي لهاد العمود الاول وغنخدم فيه تزايد، ونجي للعمود الثاني غنخدم فيه غير عمود واحد، نجي للعمود الثالث نخدم فيه تزايد، العمود اللي من بعدو غير عمود واحد، العمود الاخر غنخدم فيه تزايد، يعني عمود كنخدم فيه تزايد وعمود كنخدمو عادي. كنبقاو مستمرين بهذه الطريقه هذه حتى كنوصلوا اخر السطر. من بعد ما كملت الاعمده ديالي في السطر كنجي عاوتاني لهاد السلاسل هادو كندير عاوتاني منزلقه ونطلع عاوتاني بثلاثه ديال السلاسل
نجي لهذا العمود هذا ونخدم فيه تزايد، والعمود الثاني نخدم فيه عمود، العمود الثالث غنخدم فيه عمود، العمود الثالث غنخدم فيه تزايد. يعني هنا خدمت جوج ديال الأعمدة، هنا عمود فوق كل عمود، وهنا عاوتاني جوج ديال الأعمدة في نفس المكان. نجي لهاد العمود اللي بعد هذا وندير عمود، واللي بعد منه غندير عمود، وفي الثالث غندير تزايد. كمل السطر ونرجع لكم. من بعد ما كملت السطر نرجع لكم وغندير عاوتاني منزلقه. من بعد ما درت هنايا جوج ديال الاعمده في نفس المكان، وهنايا جوج، وجيت طلعت لهذا السطر هذا حتى هويا درت جوج واحد جوج، طلعت لهذا السطر هذا ودرت جوج جوج جوج. فاش كطلعوا للسطر الثاني كديروا جوج، وهنا كديروا ثلاثة، وعاوتاني السطر الرابع كتبقاو تزيدوا شويه بشويه، كتبقاو تزيدوا حتى كتوصلوا للحجم اللي بغيتو. دابا انا هنايا غنكتفي بهذا القدر هذا، ان شاء الله تكونوا فهمتوا. غنبدا معكم الزواقه اللي هي الحاشيه اللي في سميتها اللي وريتكم. غنخدم معكم دابا. غنطلعوا هنايا 3 ديال السلاسل، وغنجيو لهذا العمود هذا وغنخدمو عمود، غندير سلسله في نفس البلاصه غنديرو عمود، وهذه كتسمى غرزة الصدفة. ندير عاوتاني العمود الثاني في نفس المكان، وندير 4 ديال السلاسل، 1 2 3 4، وننقز هنا 1 2 3 4. العمود الخامس غنخدم فيه عمود، نعاود نخدم العمود الثاني في نفس المكان، سلسلة، عاوتاني جوج ديال الأعمدة في نفس المكان، ندير عاوتاني 4 ديال السلاسل، 2 3 4، نخلي 1 2 3 4 5. الخامس كنخدم فيه عمود، نخدم عاوتاني العمود الثاني، سلسلة، جوج ديال الأعمدة، جوج ديال الأعمدة، سلسلة، جوج ديال الأعمدة. كنبقاو مستمرين بهذه الطريقة هذه حتى كنوصلوا لآخر السطر. كنخدمو هنايا جوج ديال الأعمدة، سلسلة، جوج ديال الأعمدة، 4 السلاسل، جوج ديال الأعمدة، سلسلة، جوج ديال السلاسل. كنبقاو مستمرين بهذه الطريقة هذه حتى لآخر السطر. من بعد ما كملت هذا السطر هذا درت 4 ديال السلاسل كما درت هنا. كنجي عاوتاني لهاد السلاسل هادو وكنخدم منزلقه، كنطلع عاوتاني ب3 ديال السلاسل، نجي لهاد الوسط هذا فين درت سلسله بين هاد جوج ديال الاعمده هادو، بسم الله يبان لكم، ونخدم عمود
وندير سلسلة ونخدم جوج ديال اعمدة، 4 السلاسل، نجي لهاد الوسط هذا ندير جوج ديال الاعمدة، سلسلة، جوج ديال الاعمدة، نفس الطريقة اللي درت في السطر الاول غنديرها في السطر الثاني. غنكمل هذا السطر هذا ونرجع لكم. من بعد ما كملت السطر ديالي غنجي عاوتاني لهاد 3 ديال السلاسل وغندير منزلقة هنايا، غنطلع ب3 ديال السلاسل، نجي لهاد السلسلة هذه وندير فيها عمود سلسلة ونخدم جوج ديال اعمدة. من بعد ما درت جوج ديال الاعمدة سلسلة جوج ديال الاعمدة، هنايا ما غاديش ندير 4 السلاسل عاوتاني، غنجي وغندير جوج ديال السلاسل، غندير جوج ديال السلاسل وغنجي لهاد غندير هنايا غنجمع هاد جوج سلاسل هادو ونجمعهم بغرزة حشو. غندير عاوتاني جوج ديال السلاسل وغنجي عاوتاني لهاد الوسط هذا وغنخدم عمود الاول، عمود الثاني، سلسلة، نخدم عاوتاني جوج ديال الاعمدة، غنخدم عاوتاني جوج ديال السلاسل، عاوتاني غرزة حشو وغنجيب الكروشيه غندورو على هاد السلاسل هادو كلهم من التحت وغنشد الخيط وندورو الخيط على الكروشي ونخرج. هي غرزة حشو، ندير عاوتاني جوج ديال السلاسل نخدم هنايا جوج ديال الاعمدة، سلسلة، جوج ديال الاعمدة، ندير عاوتاني جوج ديال السلاسل منزلقة عفوا غرزة حشو ونجمع بها هاد السلاسل هادو. نتمنى الشرح يكون واضح. نكمل هاد السطر هذا ونرجع لكم تشوفوا الشكل الاخير ديالها. من بعد ما كملت السطر الاخير ها الشكل ديالها كيفاش كيجي. من بعد ما درت هنا جوج ديال السلاسل، غرزة حشو، جوج ديال السلاسل، غنجي لهاد السلسلة هادي وندير منزلقة ونقطع الخيط. ها هي الطريقة ديالها كيفاش كتجي. نتمنى الفيديو ينال الاعجاب ديالكم و تكونوا استفدتوا منه. وما تنسونيش باللايكات وبتعليقكم الرائعه، وما تنسوش تشتركوا في القناه. وشكرا لكم بزاف. لا الى اللقاء، الى فيديو قادم.